احنا دابا في ليدل، ياك؟ غندخلو نشوفو هاد المقادير ديال المسمن. شي واحد يبداو عليا في الكومونتيرات: راه غالي الزيت، غالي الدقيق. واخا كاين في الطاليان، انا نوريكم، راه كاين الزيت رخص من المغرب. نتوما تشوفوا معايا المقادير. هما شوفوا الزيت، ها هو ايترو دير اورو 95، قول 15 درهم وشي حاجه. شوفوا هادي 5 ايترو، شي شحال دايره؟ ما واصلاش 80 درهم. غنمشيو نشوفو الدقيق. شات المقادير اللي نقول لكم اش خرج لكم شي 10 المسمنات. هادشي علاش دويت انا. هادشي ها هو الدقيق، كيلو ديال الدقيق شا شحال داير؟ 100 درهم. عندك الدقيق والسميده والزيت والماء والملحه. الملحة راه شي رخيصه، فهمتي؟ هادو هما المقادير اللي كاين. هاي السميده شوف دايرة اورو، 10 دراهم صافي. هاي الملحه شا شي كيلو دايرة 55، قول 100 ريال وشي حاجة صافي. نشوفو السكر. السكر هو داير اورو شي كيلو. هذا راه خرجوا لي 10 المسمنات. هانتوما كيف شفتوا معنا المقادير، ها كاين جوج كيسان ديال الدقيق وجوج كيسان ديال السميده وكاس ديال الماء ومعلقة صغيرة ديال الخميره ومعلقة صغيرة ديال الملح ومعلقة صغيرة ديال السكر صافي. هادو هما المقادير. شتو الاثمنه شحال.